سنجل ولا مرتبط؟ مرتبط باحمد منصور وحسين. سنجل. سنجل. سوانج. لا سنجل. انا مرتبط. بحاول اشقط مش عارف. ليه شهر 7 و8 بالذات بيبقى مشهورين بالافراح؟ موسم التزاوج. ايام فاضيه بقى واجازات وكده. مش عارف انا لسه ما اتجوزتش والله. عشان بيبقى بعد دخله رمضان. بيكون في صوم في رمضان جامد بقى فالشهور انت فاهم بقى. ممكن عشان الجو بقى يعني اللبس وال عايزين يلبسوا براحتهم عشان يخرجوا يروحوا شرم يروحوا راس البر عندنا. ما اعرفش بقى هم بيحبوا يتجوزوا كده. انا اقول لهم ايه يعني في اول السنه مشاغل وفي اخر السنه مشاغل فنص السنه هو اللي بيبقى فاضي. انت عارف الشتاء كله دفى وكل واحد بيخش الزخنوق بتاعه ما بيحبش الشتاء. انت كسنجل موقفك ايه من الناس اللي عماله تتجوز؟ بحقد وبحسد وبشتم وانا بستفاد ان انا بهيص بس واقف يعني مركز على البنات اللي بتخش اللي بترقص واللي بتزغرك. انا بدخل فاضي بخرج بناس كتير يعني بصراحه. لا والله انا بيصعبوا عليا.